الله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. سبحان الله. أصحاب لو أنزلنا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية سبحان الله. سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله. سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو. سبحان الله. سبحان الله. عالم الغيب والشهادة. سبحان الله. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس. سبحان الله. سبحان الله. الملك القدوس
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله عما يشركون سبحان الله سبحان الله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق سبحان الله ما شاء الله